Hi. Hi. في اليوم حكمتين كتير مهمين تعرفهم. وأنت في قمة السعادة لا تعطي وعودا. وأنت في قمة الزعل أو الغضب لا تتخذ قرارات. Hi. يعني انطر لحتى تهدى ترجع بتاخد قرار. فكر مزبوط، ما تتسرع وتاخد قرار انت ومعصب. ايوه هلا دارت لا. والتاني يلي بيقول اذا انت كتير مبسوط حرام توعد الناس على الفاضي وبعدين بس ترجع لحالتك الطبيعية ما تنفذ، حرام. شو هالحكي؟ عن جد عم تحكي؟ العالم شو تفكيره محدود؟ مش محدود، مهضوم. لأنه وعد الحر دين. عن جد فاجأتني بالحكي. ها؟ وأسوأ شيء إنك توعد حدا بشيء وما تعمل له إياه. عيب، نحن دايسين بساطة. يا راجل ما تقوليش ما بتحبنيش ليه؟ انا قلبي اتكسر 100 حته وكل حته رميتها القطه.